السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه منوي. في درسنا النهاردة إن شاء الله بناء على طلباتكم هشرح معاكم طريقة عمل طاقية بسيطة وسهلة للمبتدئات. كنت عملتها معاكم قبل كده بس البعض اشتكى من وجود الموسيقى في الفيديو. أسفة طبعا إن هي بتشتت تركيزكم، والبعض الآخر طلب مني إن أنا أشرح الطاقية بطريقة أهدى وأبطأ شوية. طبعا طلباتكم على راسي ومن عيوني حبايبي. النهاردة ان شاء الله هنشرح مع بعض نفس الطاقية بس مع اختلاف الالوان وتدريج الالوان. كنت شرحتها معاكم باللونين اللبني والابيض بنفس الطريقة، هي اللي هنشتغلها، بس هنشتغلها على طقم البطيخة. هحاول النهاردة ان احنا نستكمل طقم البطيخة. كنت شرحت معاكم الفستان وكمان الجوارب او الشراب بتاعه، واتفقنا ان الشراب ده ممكن نطبقه لاي مقاس او اي فئة عمرية بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الشراب الصغير دوت. هنستخدم مع بعض طبعا الالوان الخاصة بالبطيخ اللي هي فستان البطيخة سوري. هستخدم اللون الابيض وهستخدم الاحمر والاسود والاخضر، الالوان الموجودة في البطيخ. هنشوف النهاردة ازاي نبدأ الطاقية بتاعتنا، ازاي نحدد المقاس، امتى نوقف التزايد بتاعنا، الطول بتاع الايس كاب او الطاقية اللي هنعملها دي هنعملها ازاي، او هنوقف طبعا الارتفاع بتاع الايس كاب او الطاقية ازاي. هنشوف دلوقتي من البداية خالص ازاي نقدر نعمل طاقية لأي شخص او اي فئة عمرية سواء طفل او شخص بالغ. اول حاجة هنبدأ نستخدمها اما يكون الشخص قدامي مباشرة وهقيس عليه. طريقة القياس بتكون ان انا بجيب من خلف الرأس طبعا، يعني اسفل منطقة في خلف الرأس بحط المتر بتاعي فيها. انا اسفة طبعا مش عندي حاجة اقيس عليها، بس نعتبر الكورة الصوف دي هي الراس طبعا مع احترام الاشخاص البني ادم عامة. يعني هجيب من اسفل منطقة من تحت كده زي ما احنا شايفين، يعني المنطقة اللي تحت دي خالص، وباجي فوق عند جيبين فوق الحواجب بجيب المتر بتاعي واجيب الصفر على الرقم اللي طلع بالشكل ده. انا بعتبر دوت دلوقتي، احنا اتفقنا ان احنا هنعتبر يعني طبعا الكوره دي هي الشخص اللي هنقيس عليه الطاي، فاحنا زي ما بنقيس كده بنقيس بالطريقه دي. زي ما احنا شايفين الكوره بتاعتنا المتر جاي من ورا من اسفل منطقه في الراس اللي هي بتكون من تحت كده، وبتطلع لاعلى منطقه فوق الجبين اللي هي فوق الحواجب بالظبط، اللي هي القوره يعتبر بالنسبه للغتنا احنا كمصريين. وهحط طبعا المقاس بتاعي بالشكل دوت، باخد الدوران دوت وهو دوت اللي ببدأ على الأساس بتاعه الطاقية بتاعتي. الجدول اللي احنا شرحناه مع بعض قبل كده في حلقة من الحلقات بتاعتنا بيوضح نفس المقاسات اللي هي خاصة بالأشخاص بكل الأعمار، بتبدأ من يوم حتى طبعا الرجل والبالغ. النهاردة هنشرح طبعا الطاقية أو الآيس كاب لطفل في سن من يوم ل3 شهور. المقاس الخاص بالطواقي محيط الراس او الدوران اللي احنا المفروض بنقيسه. طبعا لو الشخص قدامي انا بقيس عليه مباشرة، وهقول لكم هاخد المقاس دلوقتي وهنعمل فيه ايه. اما لو الشخص مش قدامي فباخد المقاسات بتاعتي من الجدول اللي احنا شرحناه مع بعض قبل كده في الحلقة السابقة الخاصة بمقاسات الطواقي وطريقة كمان تحديد مقاسات الطواقي. اول حاجة هاخدها معايا طبعا لو هبدأ الطاقية بتاعتي من تحت بستخدم المحيط الراس، لان انا ببدأ من المحيط دوت. بجيب طبعا المقاس اللي هو مثلا مقاس الطفل من يوم ل3 شهور من 33 سنتي ل 36 سنتي. طبعا اللي هو بيبدأ من يوم بيكون 33 سنتي، لا في حدود شهر مثلا يبقى 34، شهرين 35، ال3 شهور بيكون 36 سنتي. طبعا بناخد المقاس دوت ال 33 سنتي. لو هبدأ ب 33 سنتي حسب سنه زي ما اتفقنا، هاخد ال 33 سنتي هطرح منهم 3 سنتي وهشتغل الطاقية بتاعتي من تحت بسلسلة مقاسها 30 سنتي، وهقفلها اعملها دايرة وهقفلها مع بعضها وهشتغل الطاقية بتاعتي من تحت زي الطاقية اللي اشتغلناها بغرزة النصف عمود المعقودة. ولو هشتغل الطاقية من فوق يبقى بستخدم محيط الراس، باخده بطرح منه 3 وبقسمه على 3.14 الكلام دوت ليه؟ عشان اطلع قطر الدايرة. قطر الدايرة اللي انا بشتغل عليه الدايرة القرص اللي المفروض ان انا بعمله في البداية. يبقى دلوقتي قطر الدائرة دوت هو المقاس اللي انا هوقف عنده التزايد بتاعي، وهنشوف دلوقتي طبعا بالتطبيق هنعمل ايه. قطر الدايرة هو عندي هنا جاهز، يعني هو بياخد ال 33 سنتي دول بيطرح منهم 3 سنتي على 3.14.
لكن طبعا هو مجهز كل دوت ومديني الارقام جاهزة على طول. فانا قطر الدايرة بالنسبة لي هنا هيكون 11 سنتي او 11.5 سنتي حسب المقاس. طول الايس كاب او الطاقية من 12 ل 15 سنتي. انا هشتغل الطاقية النهاردة معاكم على اقل يعني حجم او اصغر سن. اصغر سن اللي هو طبعا من سن يوم لما فوق. هناخد ال 33 سنتي دوت الدوران او محيط الراس. هناخد طول الطاقية اللي هو 12 سنتي. هناخد قطر الدائرة اللي هو 11 سنتي. الكلام دوت احنا بناخد الارقام دي لو ما عنديش الشخص في وشي، مش قدامي ومش موجود معايا. انا بعمل مثلا مطلوب مني اوردر، مطلوب مني ان انا اعمل طاقية لطفل في سن من يوم ل3 شهور، فباخد الارقام من الجدول دوت وبشتغل عليه. لكن لو الطفل قدامي انا بعمله مباشرة، بقيس بالدوران زي ما قسناه دلوقتي على الكورة دي، وباخد المقاس اللي طلع لي في النهاية بطرح منه 3 سنتي واقسمه على 3.14 هيديني قطر الدائرة اللي هو دوت اللي احنا نشتغل بيه دلوقتي. احنا دلوقتي ده جاهز عندنا خلاص اهو 11 سنتي. هنبدأ نقول بسم الله. هشتغل بخيط متوسط السمك زي السماكة بالظبط بتاعت الخيط الصوف، وهشتغل بإبرة رقم 2 ملم، وطبعا المقص بتاعنا، وزي ما اتفقنا المتر بتاعنا كمان يكون موجود لان هنفضل نقيس بيه. هعمل دايرة سحرية على ايديا، او ممكن نبدأ بطريقتين لو تفضلوا ان انتوا تعملوا. هنبدأها دلوقتي بطريقتين وهوريكم مع بعض عشان نكون كل حاجة محددينها مع بعض بطريقة هادية. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. لو هبدأها بمجموعة من السلاسل، هلف الخيط بتاعي بالشكل دوت واعمل عقدة البداية بالشكل دوت اهي. تاني هلف الخيط كده وهدخل في الحلقة دي، هلف الخيط على الإبرة وهخرج وهقفل العقدة بتاعتي عشان اقفل عقدة البداية. هشتغل 4 سلاسل او 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبقفل في اول سلسلة انا عملتها بغرزة منزلقة. بخرج بالشكل ده من الحلقات، وعلى اساس دوت انا بشتغل داخل الدايرة دي. دي الطريقة اللي احنا ممكن نشتغلها عن طريق السلاسل، وممكن نشتغلها عن طريق الدايرة السحرية. ان انا بجيب الخيط بتاعي لو مش هشتغل بسلاسل والفه على صباعي، صباع او 2 يعني حسب ما انتوا بتحبوا. هلفه على صباعي بالشكل دوت وهعمل حرف الاكس، والف صباعي بالشكل ده للناحية التانية، وهجيب الابرة هدخل من تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية بالشكل دوت اهو. هخرج الخيط من على صباعي زي ما احنا شايفين طرفين الخيط خارجين من اثناء الدايرة السحرية بتاعتي. هحافظ دايما على ان طرفين الخيط يكونوا داخل الدايرة السحرية بتاعتي ما يخرجوش. هرفع الخيط المتصل بالبكرة بالشكل ده وهعمل سلسلة بالشكل ده. انا قفلت خلاص على الدايرة السحرية بتاعتي. في الحالة دي خلاص السلسلة اللي انا عملتها لو هشتغل بغرزة الحشو هعتبرها هي الارتفاع بتاعي. لو هشتغل بقى بغرزة تانية طبعا هزود لغاية ما اوصل للارتفاع الخاص بالغرزة. غرزتنا النهاردة زي ما اتفقنا هنشتغل بغرزة العمود بلف. غرزة العمود بلفة ارتفاعها 3 سلاسل، ارتفعنا منهم سلسلة اللي قفلنا بيها الدايرة السحرية بتاعتنا، يبقى كمان فاضل لي سلسلتين. هنعمل 1 2، يبقى كده ال3 سلاسل بتوعنا. في المرحلة دي انا عايزة طبعا اعمل داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي كمان 11 غرزة عمود بلف. انا عايزة ابدأ ب12 غرزة عمود بلف. هنشتغل لف الخيط على الابرة وندخل داخل الدايرة السحرية بتاعتنا ونلف الخيط ونخرج. بقى معايا 3 حلقات، الحلقة الاساسية اللي كانت معايا على الابرة والحلقتين اللي احنا اشتغلناهم دلوقتي. هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2. تاني هلف الخيط، بقى معايا حلقتين هخرج منهم. تاني نكرر، احنا كده معانا 2 عمود بلفة. العمود الاولاني طبعا هم ال3 سلاسل اللي ارتفعنا بيهم هنعتبرهم عمود، يبقى كده فاضل لي 10 عمود بلف. هنشتغل
بالشكل ده بنفس الطريقة. 3 ألف الخيط وبدخل داخل الدايرة بتاعتي، ألف الخيط وبخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ألف الخيط واخرج من حلقتين. طبعا الخيط الرفيع دوت القصير انا بتني دايما اشد فيه عشان اقفل المركز بتاع الدايرة بتاعتي، اضيقه دايما، وما ينفعش الخيط ده يفلت مني، لو فلت يبقى خلاص الدايرة بتاعتي فكت. كده معانا كام عمود؟ 1 2 3 4. هنكمل 5 6 7 8 9 10 11. واللي جاي ده رقم 12. كده 12. كده خلاص خلصنا ال 12 عمود بلفة بتوعنا. الخيط القصير هشده خالص بالشكل ده. لما شدينا الخيط قفلنا الدايرة بتاعتنا زي ما احنا شايفين، ما بقاش فيها اي فراغ. ودي دايما الطريقة اللي انا بحب استخدمها دايما في اي حاجة، لان انا لما بستخدم طريقة السلاسل بيكون عندي فراغ في النص، ما بيكونش شكله لطيف، وما بينفعش حتى كمان لما باجي اركب كرة اللي هي كرة الفرو او كرة صوف، بتبقى يعني صعبة علينا شوية ومش لطيفة. لكن زي ما احنا شايفين حتى لما اشتغلنا كمان الشراب الدايرة بتاعتي ضيقة ومش باينة. في المرحلة دي في ثالث سلسلة احنا اشتغلناها في اول عمود يعتبر 1 2 3 هقفل بغرزة منزلقة. كده انا قفلت الدايرة الاولى بتاعتي. مفروض هنقيس طبعا، واحنا اكيد طبعا ان المقاس دوت لسه ما وصلش ل 11 سم، معنى ذلك ان احنا لسه هنزود تاني. انا بفضل ازود لغاية ما اوصل لقطر الدائرة اللي احنا طلعناه زي ما اتفقنا ان احنا بناخد دوران الراس اللي احنا بنقيسه بنطرح منه 3 سنتي على 3.14 هيديني قطر الدائرة اللي هو موجود عندي جاهز هنا. بس لو مش معايا الجدول ده ومش عايزة اشتغل بيه، انا طبعا بعمل العملية الحسابية دي عشان يطلع لي قطر الدائرة اللي هيحدد لي مقاس الشخص. وزي ما احنا عارفين طبعا ده حسب مقاس او راس الشخص اللي احنا بنعمله، 3 شهور 6 شهور سنة 2 3 10 لغاية طبعا ما يكون الشخص بالغ بنعمل بنفس الطريقة. قطر الدائرة اللي بتشتغله النهاردة 11 سنتي. وزي ما احنا شايفين قطر الدائرة بتاعنا اهو بالظبط بالظبط. لازم لما اجي اقيس اعدي من خلال الدايرة بتاعتي، يعني لازم اعدي على الدايرة السحرية بتاعتي دي بالظبط. نحطه في النص كده ونقيس. لسه 2.5 سنتي، لسه بدري، هنعمل تزايد. هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 1 2 3 وهبدأ اعمل تزايد. التزايد في قرص الدايرة بيكون ازاي؟ ان انا بشتغل السطر التاني كله، بشتغل في كل غرزة مرتين. انا طبعا ارتفعت ب3 سلسلة وهعتبرهم اول عمود معايا. هشتغل كمان في نفس الغرزة دي مرة بالشكل ده، يبقى كده معايا في اول غرزة مرتين. الغرزة اللي بعدها هنشتغل فيها مرتين، يبقى كده 1 2 3. نفس الفراغ تاني هشتغل 4. اللي بعدها 5. ادي مرة، وتاني مرة هدخل تاني في نفس الفراغ 6. وبفضل طبعا السطر كله او الراوند بتاعي كله بشتغل في كل غرزة مرتين، يعني بشتغل عمود وفي نفس الفراغ تاني بدخل واشتغل عمود. يبقى كده اشتغلنا في كل فراغ مرتين. هكمل طبعا لغاية ما اوصل لنهاية السطر وهرجع رجعت لكم تاني. وبالشكل ده خلاص خلصت السطر بتاعي وبقى معايا 24 غرزة عمود بلفة. كنا معانا في البداية 12 عمود بلفة، زودنا في كل الغرز بقى معانا 24، يعني الضعف بتاع الغرز بتاعتنا بقى معانا 24 غرزة. معلومة مهمة جدا، دايما لما بتزايد في اي قرص عدد الغرز اللي ببدأ بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند. يعني احنا لو لاحظنا دلوقتي احنا اشتغلنا تزايد على كل الغرز، اشتغلنا على كل غرزة مرتين، كان معايا كام غرزة؟ كان معايا 12 غرزة. في النهاية لما زودت مرتين بقى معايا 24 غرزة.
طيب 12 و12 بقى 24. في السطر اللي جاي هيكون التزايد بردك معايا 12 واللي بعده 12 12 12. فدايما ناخد بالنا ان العدد بيزيد في كل سطر 12 غرزة. ده بالنسبة طبعا عشان انا بدأت ب 12 غرزة، لكن لو بدأ ب6 غرز يبقى كل سطر هيزيد معاكي 6 غرز. فناخد بالنا من المعلومة دي، ان العدد اللي ببدأ بيه هو نفس العدد اللي بيزيد على كل سطر في التزايد بالطريقة اللي احنا بنشتغل بيها دي. هقفل في تالت سلسلة ارتفعتها طبعا بغرزة منزلق. طيب هنشوف المقاس بتاعنا دلوقتي، واكيد طبعا لسه يعني زي ما اتفقنا لازم نمر اثناء يعني المتر بتاعي يجي على مركز الدايرة. لسه 4.5، يبقى لسه هنعمل تزايد تاني. طيب التزايد في السطر اللي بعده هيكون ازاي؟ برتفع 3 سلسلة، 1 2 3. طريقة التزايد في السطر اللي جاي هتكون ازاي؟ احنا السطر اللي فات كان التزايد فيه كل الغرز، التزايد في السطر ده هيكون في الغرزة رقم 2، يعني اول واحدة ما بشغلش فيها تزايد، واحنا دلوقتي نعتبر اشتغلنا فوق اول واحدة. تاني واحدة هنشغل فوقيها تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين. ادي 1 2. اللي بعدها هشتغل فيها مرة، مش هعمل تزايد في الغرزة دي، هشتغل فوقيها عمود بلفة 1، والغرزة اللي بعدها هشتغل فوقيها 2 عمود بلفة، يعني هي اللي فيها تزايد. دايما في السطر ده التزايد بتاعها هيكون في الغرزة التانية، يعني الاولى هتكون من غير تزايد وهشتغل فوقيها مرة واحدة، التانية هي اللي هشغل فوقيها تزايد وهيكون فوقيها عمودين. دي الغرزة اللي فيها تزايد. ادي 1 في نفس الفراغ تاني 2. تاني نكرر اللي بعدها بدون تزايد، يعني اشتغل فوقيها عمود 1. ادي 1 عمود، الغرزة اللي بعدها فيها تزايد يبقى هشتغل فوق الغرزة دي مرتين، 1 2. ولو حابين يا جماعة تراجعوا على غرزة العمود بلفة هتلاقوها موجودة عندكم في دروس تعليم الكروشيه في القناة. ونكرر السطر بتاعنا دوت سطر غرزة بدون تزايد، بشتغل فوقيها مرة واحدة، والغرزة اللي بعدها بشغل فوقيها مرتين، يعني بشغل في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت السطر بتاعي، ما فضليش فيه غير اخر غرزة. بس في اخر غرزة معلومة بردك احب ان انا اقولها قدامكم عشان تكون مفهومة وملحوظة. دايما لما بكون بعمل تزايد لازم اخر غرزة تكون معايا فيها غرزة مزدوجة، يعني فيها عدد 2 من الغرز. ما ينفعش انا لو جيت دلوقتي الغرزة اللي انا اشتغلتها دي كانت غرزة واحدة بس، يعني مفيهاش تزايد، اللي بعدها فيها تزايد. لازم اخر غرزة طالما بعمل تزايد يكون هي اللي فيها التزايد بتاعي. لكن انا لو ختمت السطر بتاعي بغرزة فيها غرزة واحدة بس يبقى العدد بتاعي مش صحيح، يبقى انا اشتغلت حاجة غلط اثناء الراوند او السطر بتاعي. ارجع اراجع تاني السطر بتاعي واشوف العدد مظبوط ولا مش مظبوط. لكن لو لقيت الغرزة بتاعتي، يعني انا عامة يعني باستمرار ما بعدش الغرز، دايما ما بعدش الا اذا كان في حاجة تستحق العد. لكن لما بكون بعمل قرص طبعا انا بكتشف ان العدد بتاعي مظبوط او مش مظبوط. طبعا ان انا دايما الراوند او السطر بتاعي بينتهي بغرزة فيها 2 من الغرز، يعني الغرزة دي المفروض هي رقم 2 اهي، هي اللي فيها التزايد وهي اخر غرزة معايا في السطر دوت. وزي ما انتوا شايفين انا اكرر العمودين دول تاني عشان عايزة برضك نتكلم عن معلومة تانية. انا لما بشتغل العمود بلفة العادي انا بدخل في حرف الفي زي ما احنا شايفين، بدخل في حرف الفي اللي هو ال7 ده الخاص بالغرزة، وبشتغل الغرزة بتاعتي بشكل طبيعي كده. 1 2. نقفل بمنزلقة طبعا في تالت سلسلة ارتفاع ارتفعناها. القرص بتاعنا بالشكل دوت بقى فيه 36 غرزة عمود بلف. هنشوف المقاس بتاعنا. بسم الله. الصفر بيكون عند بداية القرص بتاعي وبمر من على المركز الدايرة بتاعتي بقيس المقاس كده. بقى معايا 6.5 سنتي، لسه محتاجين نتزايد تاني. طيب في المرحلة دي انا عايزة بس ادخل معانا اللون الاسود، او نعمل سطر كمان وندخل اللون الاسود مرة واحدة بس عشان ما تتلخبطوش معايا. طيب السطر اللي جاي هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. طريقة التزايد هتبقى ايه؟ السطر اللي فات كان التزايد عندي في الغرزة رقم 2، السطر دوت هنزود واحدة نعمل تزايد في الغرزة رقم 3.
يعني دلوقتي عملنا اول سطر زي ما احنا شايفين 12 غرزة، بدأنا نعمل تزايد من تاني سطر، عملت تزايد على كل الغرز، بقى معايا 24 غرزة، يعني اشتغلت فوق كل واحدة منهم مرتين. السطر اللي فات دوت اشتغلت التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، يعني الرقم 1 دايما ما بشتغلش فيها تزايد، رقم 2 اشتغلت فيها تزايد، يعني 1 بدون تزايد، 2 فيها تزايد، وهكذا السطر كله، واحدة ما فيهاش تزايد والتانية فيها تزايد. السطر اللي احنا فيه دوت التزايد بتاعه هيكون في رقم 3، يعني احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل اعتبرناها اول عمود. تاني عمود مش هشتغل فيه تزايد، يعني هشتغل فيه واحدة بس، ادي 1، يبقى معايا كده 1 2 ما اشتغلتش فوقيهم تزايد. رقم 3 هي اللي هشتغل فوقيها مرتين، يعني هعمل فوقيها 2 عمود بلف، ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، وهكذا بقية الراوند بتاعي. 1 ما فيهاش تزايد هشغل فوقيها مرة واحدة اهو، والتانية كمان ما فيش تزايد بالشكل دوت، بشغل العمود بلفة بتاعي. رقم 3 هي اللي هشغل فوقيها مرتين. كانت في اخت حبيبة طلبت مني، قالت لي انا القرص بتاع الدايرة بتاعي الطاقية لما كملتها فضلت قرص، يعني ما ضمتش معايا وقفلت. هنشوف دلوقتي ازاي نخلي الطاقية تضم معانا وتقفل القرص بتاعها، ما تبقاش دايما قرص، تبقى دايما قرص لو انتي عملتي تزايد زيادة عن اللزوم، او لو انتي مستمرة في التزايد ما وقفتيش التزايد وفضلتي تشتغلي الطاقية او الايس كاب بتاعتك على اساس ان هي ما وقفتيش التزايد. دلوقتي احنا في تالت واحدة هنشتغل فيها كمان مرة، وهكذا السطر ده كله هشتغل واحدة بدون تزايد والتانية بدون تزايد، ورقم 3 هنشغل فيها مرتين. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية الراوند وارجع كده نكون خلصنا خلاص الراوند بتاعنا، وبقى معانا 48 غرزة عمود بلفة، وانتهينا بغرزة مزدوجة زي ما اتفقنا، يعني اخر غرزة عندي فيها 2 من الغرز. نقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعناها، وهنقيس المقاس بتاعنا. كده بقى معايا 9 سنتي، لسه فاضل لي كمان 2 سنتي، يبقى هنشتغل كمان سطر تزايد. السطر اللي فات كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3، يبقى السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4. برتفع 3 سلاسل وبعتبرها طبعا اول عمود بلفة موجود معايا لان هو فوق اول عمود اشتغلناه. بروح للي بعده بدون تزايد، رقم 2، رقم 3 كمان بدون تزايد، اتفقنا التزايد بتاعنا دايما هيكون في رقم 4. ودي طريقة التزايد في الدايرة، برضك ممكن تراجعوا الفيديو الخاص بيها على القناة. رقم 4 هي اللي جت دلوقتي اهي، هنشتغل فوقيها مرتين، يعني التزايد بتاعنا دايما في السطر ده هيكون في رقم 4، بشغل داخل الغرزة دي مرتين. هبدأ ادخل اللون الاسود، هشتغل العمود اللي جاي وده رقم 1. العمود اللي جاي زي ما احنا شايفين هعيده تاني معاكم عشان نشوف ازاي ندخل لون جديد على الشغل واحنا شغالين. احنا دلوقتي خلاص في نص الشغل، اعتبر يعني ان احنا في نص الشغل لان احنا عدينا اكتر من غرزة. هدخل في حرف الفي، طبعا هلف الخيط على الابرة وادخل في حرف الفي، الف الخيط وبخرج، بقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، مش هلف الخيط واخرج من حلقتين التانيين باللون الاحمر، طالما هضيف لون جديد على غرزة العمود بلفة يبقى هخلي الحلقتين دول معايا اللي هم اخر حلقتين، وهجيب اللون اللي انا هشتغل بيه وهو لون البذر الخاص بالبطيخ، وهبدأ اسحب بيه الغرزة بتاعتي. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقة على ايديا على الهواء، همسك بايدي التانية طرف الخيط الاحمر وهدخل في الحلقة السوداء دي هسحبها من داخل الحلقتين الموجودين عندي على الابرة اللي هم بتوع العمود اللي احنا شغالين بالشكل ده. انا طبعا هفضل اشتغل بالاسود والاحمر مع بعض، فبالتالي انا مش هقدر اقص دلوقتي الخيط الاحمر، فهمسك طرفين الخيط الاحمر والاسود اللي انا مش شغالة بيهم وهخليهم معايا في ظهر الغرز زي ما احنا شايفين في ظهر حرف الفي بالشكل دوت. انا مش هرتفع ارتفاع العمود بلفة، انا في نص الشغل ما ينفعش ارتفع ارتفاع عمود بلفة. يبقى هعمل ايه؟ هلف. احنا كده طبعا خرجنا من الحلقتين يعني كملنا العمود بتاعنا،
هلف الخيط على الابرة وهدخل في العمود اللي بعده، بدخل في حرف الفي وبحط كمان اللون الاحمر اللي مش هشتغل بيه على الابرة، ومعايا كمان اللون الاسود علشان اشغلهم معايا داخل الشغل. وبعد كده بشتغل العمود بتاعي بشكل طبيعي. نخرج من حلقتين ونخرج من حلقتين. لو ناخد بالنا خلاص ضفنا العمود، مفيش اختلاف في الشكل. دخلنا باللون الجديد، وطبعا اللون الجديد دخل في نهاية العمود اللي احنا كنا بنشتغله. يعني انا مش هعمل العمود للاخر وبعد كده هبدأ اشتغل بالخيط الاسود، لا مش هينفع. دلوقتي احنا بقى معانا 2 عمود، ده رقم 3. انا عايزة اغير اللون الاحمر، البذرة بتاعتي كفاية قوي ان هي تكون غرزتين باللون الاسود. طيب تاني هرجع معاكم عشان نكرر العملية تاني، ادخال لون جديد. انا معايا دلوقتي اهو الخيطين اللي مش بشتغل بيهم في ظهر حرف الفي. هلف الخيط على الابرة، هدخل في حرف الفي، ومعايا طبعا على الابرة الفتلتين اللي مش بشتغل بيهم، والف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات. في الغرزة اللي انا هدخل بعديها اللون جديد يبقى مش هكمل العمود للاخر، هخرج من حلقتين واسيب الحلقتين التانيين هخرج فيهم باللون التاني. طيب هنزل اللون الاسود بالشكل ده وهرفع اللون الاحمر. هنزل اللون الاسود من قدام كده. دلوقتي اللي معايا ايه؟ الفتلتين، لغايه طبعا الفتله القصيره دي ما تختفي معايا الفتلتين اللي مش بشتغل بيهم في ظهر حرف الفي دايما. خرجت، هشد الخيط بس شويه الاسود عشان بس ما تبقاش الفتحه دي واسعه معايا. الخيط الاحمر رفعته وهسحب، هلف الخيط على الابره وهسحبه من الحلقتين الموجودين عندي. ودايما ناخد بالنا ان الخيط الاسود لما بشده بيضيق لي المكان ده، يعني بيضم لي الغرزه اللي انا بشتغلها. طيب اشتغلنا دلوقتي كام غرزه؟ 1 احمر، 2 اسود، يبقى 3. اللي جايه دي هي اللي هنعمل فيها التزايد، يعني هشتغل فوقيها مرتين. 1 2. واتفقنا طالما بدخل الخيط في نص الشغل يبقى ما بعملش اي ارتفاع. زي ما احنا شايفين شغلنا جميل ونظيف ازاي، وبطريقه سهله وبسيطه. هنكمل. طبعا بذر البطيخ انتوا طبعا ممكن تعملوه على حسب العدد اللي انتوا حابينه. يعني مثلا احنا اشتغلنا 1 2 3 4 5، وبعد كده بدأنا 6، وبعد كده عملنا البذرة بتاعتنا. هنشتغل على نفس العدد دوت، وناخد بالنا طبعا من الاعداد اللي احنا بنعمل فيها تزايد. او لو مش حابين تشتغلوا باعداد مفيش مشكله، عشان ما نتلخبطش ما بين العدد اللي احنا بنزود فيه والعدد اللي انتوا بتشتغلوا فيه اللون الاسود. فهنشتغل بدون عدد بالنسبه للون الاسود، هنمشيها بس كده بالشكل. طيب الغرزه اللي جايه هيكون ما فيهاش تزايد، احنا خلاص التزايد عملناه في اللي فاتت دي، يبقى هنشتغل واحده بدون تزايد، واللي بعدها بدون تزايد، وكمان رقم 3 بدون تزايد. اتفقنا التزايد عندنا بيكون في رقم 4، يعني اللي جايه دي هي اللي هشتغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. وزي ما انتوا شايفين خلاص الخيط القصير اختفى معايا. احنا ممكن نعمل دلوقتي نشتغل باللون الاسود، بس هنشتغل العمود اللي جاي اهو بدون تزايد، هنشتغل نصه بالشكل دوت. خرجنا حلقتين، هنزل الخيط الاحمر وهرفع الخيط الاسود على ايديا، واجيب الخيط الاحمر في ظهر حرف الفي عشان بشتغله معايا، بيفضل ماشي معايا داخل الخيط، داخل الغرز بتاعتي. بلف الخيط الاسود على الابره وبخرج منه من الحلقتين الموجودين بتوع العمود اللي انا شغاله فيه. دلوقتي ده تاني عمود هنشتغله بدون تزايد. ادي 1، واللي جاي ده رقم 3 بدون تزايد، بس هشتغل نصه بالاسود. نخرج حلقتين، ننزل الاسود ونرفع الابيض، وهسحب باللون الاحمر الحلقتين. كده رقم 3. اللي جايه دي رقم 4، يعني فيها تزايد، هنشتغل فيها مرتين. ادي 1 2، وهكذا السطر بتاعي كله هشتغله بنفس الطريقه، ان انا بشتغل 3 غرز بدون تزايد، ورقم 4 بشغل فيها مرتين. وطبعا شفنا ازاي بندخل لون جديد على غرزة العمود بلفة واحنا شغالين بالشكل دوت. هكمل طبعا بنفس الطريقة
انا بشتغل مجموعة من الغرز باللون الاحمر، وبعد كده بدخل اللون الاسود في نص، يعني مثلا بشتغل العمود اللي قبل ما ادخل اللون الاسود بشتغل العمود اللي قبله نص بس، يعني بشتغل نص العمود، وفي الحلقتين الاخرانيين بسحبهم باللون الجديد. خلاص كده بتهيألي الفكرة، اعتقد ان الفكرة كده وضحت. هكمل الراوند دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين، وخلصنا كمان البذور بتاعتنا. هنقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع ارتفعناها. السطر اللي فات طبعا التزايد بتاعنا كان في الغرزة رقم 4، يعني بشتغل 3 بدون تزايد، ورقم 4 اللي بعمل فيها التزايد. وشوفنا ازاي بندخل لون جديد على غرزة العمود بلفة. انا في المرحلة دي خلاص انا هقص الخيط الاسود، وزي ما انتم شايفين احنا اشتغلنا بعد منه فترة. لو حابين طبعا تربطوه في الخيط الاحمر مفيش مشكلة، ولو مش حابين احنا طبعا بنشتغل عليه اكتر من غرزة، فبالتالي بنثبته يعني مع في ظهر حرف الفي، فبيكون ثابت معايا. لكن طبعا بالنسبة لكم بنربطه طبعا في الخيط اللي احنا شغالين فيه، بنثبته اكتر. بالشكل ده هبدأ اقيس طبعا القرص بتاعي. احنا محتاجين كام سنتي؟ محتاجين 11 سنتي، لان احنا خدنا المقاس الصغير 33 سنتي اللي هو محيط الراس، الدوران بتاع الراس. وطبعا هناخد الطول بتاع الايس كاب بتاعنا، الطاقية كلها هتبقى 12 سنتي. قطر الدايرة اللي احنا بنشتغله دلوقتي هو 11 سنتي. نشوف بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا ان احنا لازم المتر بتاعنا يجي عند مركز الدايرة، سنتر الدايرة. بجيب الصفر هنا في الاول وبقيس انا اهو ماشيه من خلال سنتر الدايره بالظبط. المقاس بتاعي زي ما احنا شايفين 11 سنتي. يبقى انا خلاص هوقف التزايد بتاعي كده، مش هعمل تزايد تاني. لو هعمل مقاس اكبر من دوت هكمل بقى بقيه التزايد. السطر اللي جاي يكون التزايد في الغرزه رقم 5، اللي بعده في الغرزه رقم 6، السطر اللي بعده يكون في الغرزه رقم 7، لغايه ما بوصل لقطر الدائره الخاص باي مقاس انا بعمل له الطاقيه. احنا دلوقتي احتاجنا للطاقيه بتاعتنا القطر الدايره دوت 11 سم. ال 11 سم دول جم منين؟ خدت دوران الراس اللي هو دوت 33 سم، طرحت منه 3 سم، قسمته على 3 و14 طلع لي ال 11 سم دول. يبقى عرفنا حتى قطر الدايره احنا جبناه منين. خلاص انا مش محتاجه دلوقتي بقى المتر لغايه ما نشوف طول الايس كاب بتاعنا. كمان مش هدخل اللون الاسود تاني، هكتفي بكده، لان طبعا زي ما انتم شايفين الايس كاب كتكوت خالص وانطوط، فمش هزود تاني. في المرحله دي هدخل اللون الابيض. طيب يا رندا لما تيجي تدخلي اللون الابيض في النهايه، معلش هرجع تاني بغرزه المنزلقه، هفكها تاني، وكمان اخر غرزه انا اشتغلتها هفكها، اللي هي طبعا في غرزتين عندي دلوقتي. اشتغلت واحده باللون الاحمر والتانيه كمان باللون الاحمر اهي، بس هشتغل نصها بس. هخرج حلقتين واسيب الحلقتين الباقيين معايا على الابره. طيب هنضيف اللون الابيض. هجيب اللون الجديد، هسيب مسافه من الخيط، هلف الحلقه بالشكل ده، همسك الخيط الاحمر بطرف ايدي التانية اهي الصباع دوت، وهسحب الحلقه بتاعتي من الحلقتين الموجودين عندي على الابره اللي هم بتوع اخر عمود عندي. بعد ما سحبت هرتفع، ما انا لسه ما قفلتش السطر بتاعي، يبقى مش هينفع ارتفع دلوقتي. هقفل بمنزلقه في ثالث سلسله ارتفاع انا ارتفعتها اهي، بدخل وطبعا معايا كمان طرفين الخيط على الابره اهم، يعني انا في حرف الفي اللي هو في السلسله الثالثه، ومعايا كمان على الابره طرفين الخيط اللي ما بشتغلش بيهم. هقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده اهو. قفلنا السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين، والعدد بتاعنا مظبوط، ودخلنا اللون الجديد. طيب دلوقتي انا مش هستخدم اللون الاحمر تاني. هنعمل ايه؟ هقص اللون الاحمر، همسك طرفين الخيط الاحمر والابيض اللي ما بشتغلش بيهم القصيرين، هربطهم في بعض كويس جدا علشان اتاكد اني ما يفكش معايا الشغل بتاعي. دلوقتي ربطت طرفين الخيط اهم، هجيب طرفين الخيط معايا في ظهر الشغل عند حرف الفي، في ظهر حرف الفي، يعني حرف الفي اهو، وهم كمان في ظهر حرف الفي ماسكاهم بايديا هشتغل عليهم. في المرحله دي خلاص هرتفع 3 سلسله 1 2 3.
انا مش هعمل تزايد تاني، احنا خلاص وصلنا لقطر الدايره اللي هوقف عنده التزايد، علشان ما تفضلش الطاقيه بتاعتنا قرص معانا على طول. انا لو فضلت اعمل تزايد هتفضل قرص معايا، عمرها ما هتقوص معايا وتعمل شكل الطاقيه. انا في المرحله دي مش هعمل تزايد. يعني انا اخر سطر عملت التزايد بتاعي في الغرزه رقم 4. السطر اللي احنا فيه دوت هشتغل على كل غرزه مره واحده. تاني نكرر، بنشتغل في السطر اللي بدون تزايد دوت. خلاص الطاقيه بتاعتي كلها، كل السطور اللي هشتغلها بعد كده هتكون بدون تزايد. اشتغل على كل غرزة غرزة، ادي 1 واللي بعدها بندخل زي ما اتفقنا في حرف الفي، ونحط على الابرة كمان الطرفين الخيط اللي ما بشتغلش بيهم عشان اثبتهم معايا، وبلف الخيط وبخرج، وبلف الخيط وبخرج من حلقتين، تاني نلف الخيط ونخرج من حلقتين. بكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة، اني بدخل في كل غرزة مرة واحدة، بشغلها مرة واحدة بس بالشكل ده، لغاية ما بخلص الراوند بتاعي بنفس الطريقة. انا بس حابة ما اقفلش دلوقتي معاكم قبل ما نخلص الخيط القصير دوت اللي احنا طرف الخيطين اللي مش بنستخدمه. بدخل طبعا في كل الغرز اللي بتقابلني، بشغل فوقيها مرة واحدة. دوت اللي هيديني، اللي هيخلي الطاقية بتاعتي تبدأ تضم معايا وتقفل زي ما احنا شايفين اهو. بشغل على كل الغرز بكل الالوان طبعا المتوفرة معايا. غرزة العمود بلفة بتاعتنا بطريقة سهلة وبسيطة. الراوند بتاعي كله هشتغله بنفس الطريقة، ان انا بدخل وبشتغل العمود بلفة بتاعي، بخرج حلقتين واخرج حلقتين، بكمل على كل غرزة مرة واحدة بس، مش هشتغل على اي غرزة مرتين. السطر بتاعي ده كله في كل غرزة مرة واحدة. هكمل السطر بتاعي وهرجع. رجعت لكم تاني وخلصت السطر بتاعي، ودلوقتي بقى معايا 60 غرزة عمود بلفة، هي اخر سطر اشتغلناه، هما 60 غرزة عمود بلفة، ما بزودش خلاص. يعني السطر اللي فات دوت كان معايا 60 غرزة عمود بلفة، السطر ده اشتغلته كله بدون تزايد، يعني فوق كل غرزة عمود بلفة عمود بلفة، يبقى 60 زي ما هما تحت 60. وهنفضل طبعا ارتفاع الطاقية بتاعتي هشتغل على نفس العدد 60 غرزة عمود بلفة، لا ازيد ولا انقص. دايما هيفضل معايا 60 بتوع زي ما انتوا شايفين. الطاقية بدأت تقوص معايا وبدأت تديني شكل الايس كاب او الطاقية اهو زي ما احنا شايفين، شكلها جميل جدا. هبدأ اضيف اللون الاخضر. جبنا اللون الاخضر اللي هو نفس درجة الفستان، لان التاني كان لونه اغمق. هبدأ اضيف اللون الجديد. طبعا انا فاضل لي خلاص عمود، واتفقنا طالما هنضيف لون جديد في نهاية السطر بدخل اشتغل اخر عمود عندي، معايا 3 حلقات، اخرج منهم حلقتين، والحلقتين التانيين هسحبهم باللون الجديد. هسيب بس مسافة من الخيط، مسافة كافية طبعا تأمن لي الشغل بتاعي، وهنسحب الحلقة بتاعتنا من الحلقتين الموجودين على الشغل. اللون الابيض انا مش هقصه، لان انا هرجع اشتغل فيه، يعني هشتغل بيه تاني بعد اللون الاخضر. فانا هعمل ايه دلوقتي؟ هربط الخيط الاخضر في الابيض بس عشان أأمن الشغل بتاعي. انا في السطر اللي هو اللي انا ضفت فيه لون في الاول خالص انا ما ربطتش، بس انا ببقى عارفه هأمن الشغل بتاعي، يعني انا ببقى شغل ايدي ببقى عارفه ان انا هأمنه ازاي. لو انتم متأكدين ان انتم مش هيفلت منكم الشغل وانتم شغالين هتسيبوها من غير ما تربطوا، لكن لو انتم خايفين طبعا ان الشغل يفك منكم فبتربطوها بالشكل ده زي ما انا عملت. انا دلوقتي هجيب الشغل بتاعي، انا اخر سطر خلاص اشتغلته، اخر غرزة سوري، هقفل بمنزلقة في تالت غرزة او تالت سلسلة ارتفاع. دخلت في حرف الفي، وهحط معايا كمان طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم، وعلى ايديا رافعه على صباعي الخيط الاخضر اللي بدأت اشتغل بيه، وهقفل بالمنزلقة. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل على كل غرزة بغرزة زيها زي السطر اللي فات بالظبط. واتفقنا ان كل الغرز اللي جاية او كل السطور اللي جاية بشتغلها بدون تزايد، هشتغل على كل غرزة بغرزة زيها. دلوقتي الغرزة الاولى اهي احنا اعتبرنا ان احنا اشتغلنا عليها لان هي فوقيها 3 سلاسل. ببدأ اشتغل على الغرز الباقية وغرزة العمود بلفة، وهكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة فوق كل غرزة بغرزة زيها.
هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بكده اهو، خلصت خلاص السطر بتاعي. هبدأ اضيف اللون الابيض، ودي اخر غرزة بالنسبة لي اهي. انا رجعت طبعا الحلقتين دول، هنزل الخيط الاخضر مش هشتغل بيه، وهسحب الحلقتين بالخيط الابيض، وهقفل طبعا الخيط الاخضر هو في ظهر حرف الفي، وهنقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعناها. وزي ما اتفقنا كل سطر خلاص معانا هيكون معايا 60 غرزة عمود بلفة، هم اللي انا وقفت عندهم التزايد، ما زودتش عليهم. علشان كده بتبدأ الطاقية بتاعتي زي ما انتوا شايفين خلاص ادتني شكل الطبق او شكل القرص. ايه، انا كل اللي انا هعمله في المرحلة اللي جاية، خلاص الطاقية بتاعتي خلاص كده جهزت. كل اللي انا هعمله ان انا هوصل للارتفاع الخاص بالطاقية. طيب طول الطاقية بتاعتنا اتفقنا طول الطاقية 12 سنتي. انا محتاجة الطاقية بتاعتي تكون 12 سنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب الصفر عند نص، عند اللي هو مركز الدايرة بتاعتي اللي انا عملتها، وهبدأ اقيس طول الايس كاب بتاعي. لسه فاضلي انا كده دلوقتي بالظبط 7.5 سنتي. فاضل لي دلوقتي قد ايه؟ نص، ودي 1 2 3 4 4.5 او لا ثواني، نقيس بالظبط اهو. هي هنا عند 8. فاضل لي 4 سنتي او 4.5 سنتي. يعني المفروض ان انا بشتغل كمان كام سطر بنفس الطريقة. فانا هشتغل كمان 3 سطور بنفس اللون الابيض وهرجع لكم. اتفقنا طبعا ان احنا عشان احنا ضفنا خلاص اللون الجديد، وهنبدأ نشتغل بشكل طبيعي. انا مش هشتغل بالاخضر، هنزل الاخضر تحت، وعشان أأمن الاخضر بتاعي هخليه في ظهر الشغل لغاية ما اخلص الراوند دوت، وبعد كده هقص. برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وبدخل في حرف الفي في الغرزة اللي بعدها، وباخد معايا كمان على الابرة الخيط اللي مش بشتغل بيه عشان اخليه معايا تحت الشغل، واتأكد ان هو خلاص متمتن معايا ومش هيفك. وبكمل الغرزة بتاعتي بشكل طبيعي جدا على 60 غرزة عمود بلفة. بيكون معايا 60 غرزة عمود بلفة، بشتغل فوق كل واحدة فيهم مرة واحدة بس، لان احنا خلاص وقفنا التزايد لغاية ما وصلنا للمقاس الخاص بقطر الدايرة. هكمل كذا سطر وهرجع. رجعت لكم تاني وخلاص خلصت السطر الثالث بتاعي باللون الابيض. المرحلة دي نقيس الطول بتاعنا. بقى الطول معايا 10.5 سنتي. لسه فاضل لي كام؟ 1.5 سنتي. احنا عايزين 12 سنتي. طيب الفستان بتاعي طبعا انا لو هكمل باللون الابيض هكمل سطر كمان، لو سوري هكمل باللون الابيض هكمل سطر كمان بغرزة العمود بلفة، ومش هعمل غرز تانية. بس انا دلوقتي الفستان بتاعي بينتهي ب3 الوان. عايزه اضيف اللون الاحمر وارجع تاني ارجع اللون الابيض وارجع اضيف اللون الاخضر. طب هعمل ايه؟ انا لو اشتغلت 3 سطر بغرزة العمود بلفة طبعا الارتفاع بتاعي هيكون طويل جدا. انا محتاجة اشتغل سطر ونص سنتي ونص بالثلاث الوان. طب هعمل ايه؟ هضيف غرزة جديدة. يعني انا بدل ما انا شغالة بغرزة العمود بلفة هشتغل بغرزة الحشو مع اضافة اللون الجديد. طبعا احنا دلوقتي ده اخر عمود، المفروض طبعا ما نشتغلهوش كامل طالما هضيف لون جديد. هشتغل نصه وهرجع اضيف اللون الاحمر. كالعادة طبعا زي ما شفنا ازاي بنضيف لون جديد على غرزة العمود بلفة في نهاية الشغل او في نص الشغل. بخرج بالحلقتين. انا مش هعزل اللون الابيض لاني لسه هستخدمه في السطر اللي جاي، فكل اللي انا هعمله بس ان انا هربط الخيط الابيض في الخيط الاحمر. انا في نهاية السطر مش هرتفع لسه، هقفل بمنزلقة في ثالث غرزة ارتفاع انا ارتفعتها باللون الاحمر. خلاص طرفين الخيط اللي مش بشتغل بيهم معايا هنا اهو بالشكل ده. الخيط الابيض طالما هسحبه تاني المرة الجاية لو مش عايزة اشتغل بيه من تحت الغرز هسيبه هنا، ولما اجي للسطر الجديد
هسحبه معايا. لكن انا بسحب معايا ايه دلوقتي في ظهر حرف الفي، يعني حرف الفي اهو باخد معايا طرف الخيط اللي هو القصير دوت عشان اخفيه خالص. ارتفاع غرزة الحشو هي سلسلة، يعني انا هرتفع سلسلة واحدة بس. لو بشتغل بغرزة العمود بلفة برتفع 3 سلسلة، لكن انا دلوقتي هشتغل غرزة حشو، فبما اني انا اشتغل غرزة حشو ارتفاعها سلسلة. في ناس بتحب، انا احيانا بحب اشتغل ارتفاعها في البداية سلسلتين، لكن طبعا ارتفاعها الطبيعي هي سلسلة. غرزة العمود بلفة بنلف الخيط ونشتغل عادي، لكن غرزة الحشو انا بدخل في الغرزة مباشرة بالشكل ده، هلف الخيط وبخرج معايا حلقتين اهم، بلف الخيط وبخرج منهم هما الاتنين. دلوقتي تاني معايا الحلقة الاساسية على الابرة، هدخل في حرف الفي، هلف الخيط وهخرج، بقى معايا حلقتين، هلف الخيط وهخرج من الحلقتين. دي غرزة الحشو يا جماعة، غرزة بسيطة وسهلة وجميلة جدا ونشتغل بيها في حاجات كتير جدا. يعني نكرر، بدخل ما بلفش الخيط على الابر، انا بس معايا الحلقة الاساسية بس ما بلفش الخيط على الابر، هدخل في حرف الفي والف الخيط وانا خارجة واخرج بيه، بقى معايا حلقتين، الف الخيط وبخرج من الحلقتين. وبالشكل دوت بكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة، غرزة حشو على كل غرزة عمود بلفة لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله ب60 غرزة حشو فوق 60 غرزة عمود بلفة. هكمل السطر بتاعي وهرجع. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت السطر بتاعي، ما بقاش معايا غير اخر غرزة بس هشتغلها. طبعا هرجع اضيف تاني اللون الابيض، فعايزين نشوف هنضيف غرزة، هنضيف لون جديد ازاي على غرزة الحشو. شفنا طبعا هنضيف لون جديد على غرزة العمود بلفة ازاي، دلوقتي هنضيف لون جديد على غرزة الحشو. هدخل طبعا الغرزة بتاعتي، احنا اتفقنا غرزة الحشو ما بلفش الخيط على الابرة، بيبقى معايا الحلقة الأساسية اللي هي على الإبرة، بدخل بدون ما ألف الخيط، ألف الخيط بتاعي وبخرج. لو هكمل السطر اللي جاي بنفس اللون هلف الخيط الأحمر واخرج بين الحلقتين، لكن لو مش هكمل اللون السطر الجاي بنفس اللون هسيب اللون الأحمر وهرفع اللون اللي هشتغل بيه، أو طبعا هجيبه من أول وجديد اللي هلفه على إيدي حلقة زي ما شفنا طبعا، وبسحب الحلقة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. لكن انا طبعا عشان اللون الابيض انا كنت سايباه فبالتالي بسحبه بطريقة سهلة بالشكل ده. في المرحلة دي هبدأ اشتغل، هدخل في الغرزة الاولى او في السلسلة اللي احنا اشتغلناها ارتفاع لأول غرزة، وهقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين قفلنا السطر بتاعنا. طيب هشتغل تاني غرزة حشو، هرتفع سلسلة السطر الجديد وهدخل هشتغل في الفراغ اللي يقابلني على طول غرزة حشو، والسطر بتاعي كله هيكون بردك كله غرز حشو، 60 غرزة حشو فوق 60 غرزة حشو. هكمل السطر بنفس الطريقة وهرجع لكم. كده اكون خلاص خلصت السطر بتاعي باللون الابيض، هبدأ هضيف اللون الاخضر ان شاء الله. هنشتغل اخر غرزة زي ما اشتغلنا السطر اللي فات، مش هشتغلها لاخرها زي ما اتفقنا، بسيب الحلقتين معايا. لو هكمل باللون الابيض بسحب باللون الابيض، لكن لو هكمل للسطر اللي جاي بلون تاني يبقى هسيب الحلقتين دول معايا وهجيب اللون الجديد، هسيب مسافة من الخيط والفه على ايدي بالشكل ده، وهسحب الحلقة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هشتغل باللون الابيض تاني فبالتالي هقصه، ونمسك طرفين الخيط الابيض والاخضر القصيرين اللي مش بشتغل بيهم نربطهم كويس جدا، نثبتهم علشان اتاكد ان الخيط ما يفكش مني وانا بشتغل. مش هرتفع دلوقتي اي ارتفاع لان انا لسه ما قفلتش السطر بتاعي. هقفل بغرزة منزلقة في حرف الفي، وهاخد معايا كمان طرفين الخيط بالشكل ده ونقفل بغرزة منزلقة، نرتفع سلسلة ونشتغل في كل الغرز الموجودين قدامنا بغرزة الحشو بشكل طبيعي جدا على كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها زي ما اتفقنا، 60 غرزة حشو هم. خلاص يا جماعة احنا التزايد بتاعنا بيكون خلاص واقف لاخر سطر عملنا فيه التزايد، كان معايا 60 غرزة عمود بلف، ما بزودش عنهم حاجة. بالتالي هكمل السطر ده على كل غرزة حشو زي ما احنا شايفين، غرزة حشو زيها هكمل وهرجع له. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت السطر بتاعي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها او اشتغلتها في السطر. قبل ما طبعا افصل الخيط بتاعي لازم اتأكد
الطاقية بتاعتنا في شكلها النهائي جميلة جدا بصراحة، انا عاجبني الطقم كله. هنقيس المقاس بتاعنا، بنقيس من عند السنتي مش من عند الانش. يعني هنا مكتوب على المتر بس مش عارفة هتشوفوه ولا لا، سنتيمتر سي ام، اما من الناحية التانية مكتوب اي ان، ده الانش. مش بقيس من مقاس الانش، بقيس من عند السنتي. بجيب الصفر بتاعي عند مركز الدايرة بتاعتي، وطبعا المقاس اهو. انا عايزة اقول لكم ان هو بالملي 12 سنتي. بقى كده خلاص ده الطول اللي احنا محتاجينه للايس كاب او الطاقية دي، مش هطول عنها حاجة. طريقة الطاقية بتاعتنا شرحتها والله بكل تفاصيلها، مفيش معلومة ما قلتهاش، ويعني والله مفيش فيديو طوائي كمان بيوصل للوقت او المدة دي. بس بالامانة انا عارفة طبعا شغف وحب كل واحدة فينا لتعليم الكروشيه، حبيت بجد ان انا اقول لكم معلومة بالامانة ان هي تكون معلومة كويسة وتكون فيها كل تفاصيل طريقة عمل الطواقي. اتمنى يا رب ان هي تفيدكم. ومش بس كمان قلنا كل التفاصيل الخاصة بعمل الطواقي والمقاس بتاعها ازاي نوصله. يعني احنا عرفنا في الطاقية بتاعتنا دي ازاي نحدد المقاس اللي هنعمل عليه الطاقية او نقيس دوران الراس. ثانيا عرفنا ازاي نطلع قطر الدايرة بالمعادلة اللي احنا قلناها. ثالثا عرفنا لو هنشتغل الطاقية من فوق بنشتغلها طبعا بناخد قطر الدايرة، وبعد ما نعمل العملية الحسابية بتاعتنا بنشتغل عليه. وعرفنا امتى هنوصل، طبعا بنفضل نعمل تزايد لغاية ما نوصل للمقاس اللي هو قطر الدايرة اللي موجود عندنا او اللي احنا بنطلعه. وبعد كده ببدأ اشتغل الطاقية بتاعتي بدون تزايد، عشان كده بتضم معايا زي ما احنا شايفين من الجنبين، وبتقوص وتقفل زي الطبق او زي الطاقية بالشكل دوت. قلنا الطاقية بتاعتنا بكل تفاصيلها، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. وكمان بالاضافة اللي احنا خلصنا الحمد لله طقم البطيخة، اتمنى يا رب ان الحلقة بتاعتي تنول اعجابكم، وكمان الحلقة الفستان والطاقية والجوارب او الشراب الخاص بالفستان. اتمنى يا رب النهاردة الحلقة تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.